السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد أشرف. النهارده هنتكلم احنا ازاي نوضع نغمة رنين للايفون. طبعا عشان نعمل نغمة رنين لازم نحتاج كمبيوتر. تمام، نخش على السيتنج. ما عنديش طبعا نغمة رنين قدامك اهو، ما عنديش النغمة الأساسية. تمام، هنتابع ازاي هنحط نغمة. هنفتح أول حاجة نحمل برنامج اسمه CV يو تولز، دي واجهة البرنامج. تمام، هنجيب حاجة اسمها تول بوكس، نعمل حاجة اسمها ميك رينجتون. هنختار هنا دي، تختار من الأغنية من عندك من على الأيفون أو من عندك من على الكمبيوتر. أنا هختار الكمبيوتر. تختار الأغنية، مثلا هختار الأغنية دي. هنا أنت بتحدد الأغنية تبدأ بتعمل حاجة اسمها جنريت رينجتون. هنا بيقول لك جنريت رينجتون كده، بليز ويت. import to اي ديفايس اللي هو جهازك الايفون. تمام كده، خلاص النغمة اتحطت. تمام، هنفتح هنا الايفون بتاعنا اللي هوريكم دلوقتي. تمام، هنجيب السيتنج، هنجيب الاغاني. تمام، النغمة اهي. تمام، احنا كده حاطين نغمة الرنين، وبكده يكون انتهى معاكم الشرح. اتمنى الشرح عجبكم، وضغط على لايك وسبسكرايب واعملوا شير